رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. بهيمة الأنعام. بهيمة الأنعام. फिर से पढ़े أحلت. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. غير محل الصيد. غير محل الصيد. غير محل الصيد. غير محل الصيد. फिर से إلا. إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. फिर से. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. لا تحلوا. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت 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 الحرام. يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
وإذا حللتم فاصطادوا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا फिर से وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير फिर से ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة फिर से पढ़ें والمنخنقة والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم फिर से والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام
फिर से फिर से وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون फिर से اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم يئس الذين كفروا اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم متجانف لإثم فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم فمن اضطر في مخمصة ऊंची आवाज से सबकी आवाज नहीं आ रही फिर से غير متجانف لإثم फिर से فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين
من الجوارح مكلبين وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه फिर से فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين غير مسافحين ولا متخذي أخدان
ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين وهو في الآخرة من الخاسرين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.